رحاب حمدي Voice Over. يتكون اللؤلؤ كاستجابة للتهيج الذي يحدثه دخول جسم غريب كحبة رمل إلى جوف الكائن الرخوي كالمحار، إذ تفرز الرخويات المواد التي تفرزها عادة عند بناء قوقعتها، ولكن في هذه الحالة فإنها تفرزها كاستجابة لحماية نفسها. وتتكون هذه المواد من معدن الأرجوانيت وبروتين الكونكيولين، وتتراكم هذه الإفرازات على شكل طبقات متتالية مكونة حبة اللؤلؤ. ويلعب تكوين معدن الأرجوانيت دورا كبيرا في تحديد مدى لمعان اللؤلؤ، إذ يتفاوت لمعان اللؤلؤ من اللامع جدا إلى اللمعان الشبيه بالخزف أحيانا.